Salut, j'espère que vous allez très bien. Je me présente Zahir Abdelmoula. Inch'Allah, on va voir ce qu'on appelle et on va étudier ensemble ce qu'on appelle le module d'échantillonnage et estimation. À la baraktillah, le module d'échantillonnage et estimation ou la statistique inférentielle. Comme قريتو في الاس 1 عندنا statistique, عندنا في الاس 2 probabilité. في لا سويت نتاع هاد جوج ديال لي موديول اون تروف l'échantillonnage et estimation. بالنسبه لي شابيتر اللي فيه كاين شابيتر 1 et 2 et 3. Les lois usuelles, il y a chapitre 1. Les lois, l'échantillonnage, il y a chapitre 2. Chapitre 3, ce qu'on appelle l'estimation. On va entamer, Inch'Allah, notre leçon de la loi usuelle. Et on va... بالنسبة للوا usuelle اللي عندكم نتوما عندكم la loi normale بما فيه la loi normale générale et la loi normale sont très réduites. On va voir par la suite quelle est la différence, quelle est la définition de chacune de vous et quelles sont ses caractéristiques et ainsi de suite. بالنسبة للوا numéro 2, la loi de qui 2. Il y a la loi de student et la loi de Fisher. On va entamer directement la loi normale générale. La loi normale générale, définition سهلة وحنا ما محتاجينش أننا يعني نحفظوا لا ديفينيسيون تال كيلي ولكن السيستم بيداغوجيك كيفرض علينا أننا نقرروها بهذا الشكل سواء واحد دو فاريابل مو ou les cartes types de réels tels que les cartes types positifs x8 est loi normale générale إما كيقولوا لنا x8 est loi normale générale ou bien loi de Gauss. شكون هو هاد غوسن؟ هاد غوسن هو اللي أسسنا ولا فوندا le fondateur de la loi normale générale. C'est la raison pour laquelle تسمى على سميتو غوسن اما غوسيان ولا غوسن ولا غوس. ثلاثه بهم signifie que la loi suit est loi normale de paramètres mu et l'écart type. Notez x8 est loi normale du paramètre mu et l'écart type. La fonction تاع la densité نتاعها هي واحد على la racine تاع جوج de p l'écart type au carré fois l'exponentielle à la puissance ناقص x moins mu au carré على جوج l'écart type. هادشي كامل اللي خصنا نبقاو عاقلين عليه هو ان l'espérance نتاعو كتساوي ميو هو l'espérance كتساوي ميو la variance هي l'écart type au carré. وهاد الفاريونس و l'espérance شنو هما les paramètres de la loi normale générale. D'accord? On va voir. Maintenant, on va voir ce qu'on appelle les caractéristiques de la loi normale générale. باش كيتميز خص ضروري نعرف اي لوا غادي نقراه جديد نعرف له لي كاركتيرستيك نتاعو. C'est bien. Parmi les caractéristiques de la loi normale générale. جوج لي كاركتيرستيك كيتميز بهم. اول حاجه لا سيميتري. ثاني حاجه ني با tabulé. La symétrie كتعني التماثل. Par exemple
هذا هو الشكل نتاعو. هاد ناقص امعاء متماثلين، ومن خلال هذا الشكل هذا يمكن لي نخرج هاد التماثل. هاد لاسيميتري كتعطيني بزاف د الاشياء، بزاف ديال لي زوتيل دو كالكول، كتسهل عليا المأموريه باش يمكن لي نقرا واحد الظاهره معينه، باش يمكن لي ندرسها بشكل دقيق ان صح التعبير. n'est pas tabulé، c'est-à-dire ما عندوش واحد لا طابل باش يمكننا نقراوه، ما عندوش واحد الطابلو. ديك لي لوا اللي شفناهم كاملين كلهم عندهم طابلو نتاعهم، وفيهم كنشوفوا لي شانس، يعني الحظوظ الممكنه، ومنهم كنخرجوا شحال لي بورسونتاج اللي يمكن لهم، مثلا شحال النسبه نتاع الطلبه اللي كيفاليديو، شحال النسبه نتاع لي فام، شحال النسبه لي فام اللي كيفاليد، النسبه نتاع لي فام كي نو فاليد با، انسي دو سويت. كاع الظواهر الممكنه كيمكننا نقراوهم، كل لوا عنده طابل نتاعو، ولكن لوا نورمال جينيرال ني با طابولي، ما عندوش لا طابل نتاعو، وهذا انكونفينيون. هذا يمكننا نعتبروه كاركتيرستيك ميزه، ولكن انكونفينيون. دابا باش يمكن لي نقراه كاين واحد لا لوا واحد اخر كي سابيل لا لوا نورمال جينيرال، اي اون فا étudier كوم واحد لا بروبريتي. هاد لا بروبريتي شنو كتقول لك؟ سوا une variable aléatoire x suite à la loi normale نتاع générale paramètre mu et l'écart type. عندنا من هذه يمكن لي نقول ان لا فاريابل aléatoire y est égal x moins mu على l'écart type suite à la loi normale centrée et réduite telle que n égale 0. هاد لا لوا نورمال سونتري ريدويت عنده واحد المميزات، والانتقال من لوا نورمال جينيرال لوا نورمال سونتري ريدويت يكفي انك سونتريه بلا موين وتغيدويه، يعني كتقسموه بليكارت تيب. هذا هو الانتقال من لا لوا نورمال جينيرال لا لوا نورمال سونتري ريدويت. ما كاينش شي حاجه بزاف كما كنقولوا، ولكن خصني نعرف لي كاركتيرستيك نتاع لا لوا نورمال سونتري ريدويت. دابا اون فا اونتامي qui on appelle la loi les caractéristiques de la loi normale sont très réduites. أول حاجة هي لا لوا نورمال جينيرال سيميتريك،
حتى لا لوا نورمال سون تري ريدويت سيميتريك. La loi normale générale n'est pas tabulée. Tabulée. دابا يمكن نقراوه. لاحظتوها ولا ما لاحظتوهاش؟ Quoi d'autre? Lisez sur la borne inférieure. C'est-à-dire quoi? Lisez sur la borne inférieure. La probabilité حنا كي كنديرو نكتبوها هي البري نتاع U. هنا كاينه اما سوبيريور ولا انفيريور. هاد لا لوا هذا نورمال سون تري ريدويت خصو ديما يكون انفيريور ولا انفيريور ايتيغال واحد كا. سي بيان ديما ايتيغال ا ولا شي حاجه. المهم واحد لا فالور ولا بورسونتاج هي جينيرالمون بورسونتاج هنا. ولكني ها هي اللي مهمه بالنسبه ليا. هاد انفيريور ها هي. اما راك تمشي تقرا لا لوا نورمال سون تري ريدويت وتجيك تقراه في الطابلو نتاعو بهاد الطريقه. خصو ضروري يكون سوبيريور. كوا دوطر؟ هاد لا لوا نورمال سون تري هاد لا لوا نورمال مثلا اللي انا نرمزولو ب N01 لي فالور انترن نتاعهم. مثلا هانتوما ندير هنايا لي بورسونتاج. هاد لي بورسونتاج هادو محصورين ما بين واحد العدد وواحد العدد. أصغر عدد هو 0.5000. بالنسبة لهذا دابا نصيفطو لكم باغ واتساب يكونوا هانيين. أكبر قيمة هي 0.99990000. كنشوف في لاباري باش حيت عندي لا بوسيبيليتي انني نونغوجيستري 20 دقيقه. زعما الا درت بحال هكا اعتبروها عادي راه ماشي شي حاجه. داكور عندنا لي فالور نتاع الطابلو انترن هنايا محصورين. اصغر قيمه هي 0.5 واكبر قيمه هي 0.99. هادو لي فالور انترن. داكور دابا بالنسبه لعاوتاني هذا البورسونتاج لاحظتوها معايا. هنايا غادي ندير كا ها هي كا. هاد كا محصوره ما بين 0 و3.09 ما بين 0 و3.09. يعني اوتوماتيكمون الشباب الا كانت عندي انايا من هنا يمكن لي نستخلص ونستنتج بوحدي ان بي ديال او انفيريور قلنا كا مثلا كبر من 3.09 يعني 3.1 من 3.1 4 5 6 7 توجور ايتيغال 1 ديما. هذه قاعده خصني ندخلها في بالي ما ننساهاش. سي بيان جينيرالمون هادو هما لي كاركتيرستيك نتاع لا لوا نورمال سون تري ريدويت ولا لوا نورمال جينيرال.